سلام سلام، كي خواتاتي وبناتي وخوتي. اليوم جيت نطلع عليكم بهذا الطبق البنين البنين البنين، ما كنتش نتصور بلي يجي بنين كاع كيما هاك. كيما تعرفوا بلي حنا صحاب الغرب نعرفوا غير المرقه الحمراء، حنا الابيض شوية قلبنا يهرب منه، بصح ما مين جربت هذه الوصفة تامنوش صاي تكون قلبها غير مرقه بيضاء على حساب الشوفه. ونزيدكم حاجة، هذه الوصفة ورتها لي وحده دارت معايا stage في Alger، واختكم دير الحباب بزاف. هذه ورتني هذه الطريقة غير شفويا ودرتها وجاتني بنينه، ودوك نقولكم علاه درتها. شوفوا نقولوا بسم الله ونبداو في الوصفة تاعنا. عندنا داك الفخذ تاع الدجاج، بصله كبيرة، شوية حمص يكون déjà طايب نص طياب، واللفت وجوا هو تالي. وهذا الطبق يبغي شوية حاجة تاع اليدين. درت هنا نص كاس زيت، كاس تاع لاتاي، ومغرف كبيرة تاع زبدة دهان، حنا نقولوا مارغرين. واذا ما عندكش ديري السمن direct، بالسمن تجي بنينه. انا السمن خليته مع التالي. وهذه courgette، كاين اللي يقولها courgette، جيوات، كابويا، l'essentiel في التصويره راكم عارفها هي. انا هنا ندير لها شوية ملح ونخليها كي تطلق هذاك الماء، من بعد كي نديرها في وسط المرقه تجيني بنينه. هنا كي دابا معايا دهان والزيت حما، زدت لهم ديك الحبة تاع بصل. بصل ما ديريهاش في الرقيق كاع وما ديريهاش في الغليظ كاع، في ال moyen، وتخليها تتقلى. كي يطيح شوية البصل ويتحمر لك داك الدجاج، ماشي كاع يتحمر يتحمر، تزيدي الحمص و les épices. هنايا ماشي بزاف، قرفه، قرفه غبرة، ديري رشه، وديري قرفه تاع العود والملح والحرور، وديري اللفت. قلت لكم طبق ساهل وبنين. شوفوا هنا الكابويه كي ديري لها الماء، قلت لكم كي ديري لها الملح، ديري لها الملح يخرج كاع داك الماء اللي فيها، هو اللي يخليها صامته. هذا الطريقة جربيها، ومن ديريها في الطعام وكاع جربيها الطريقة وردي لي خبر. وهذه هي الرشته. الرشته صحاب العاصمة كيما حنا دايرين صحاب الغرب، النساء يفتلوا البركوكس والطعام دايرينه مشروع من البيت، تاني هما دايرين هذا مشروع في البيت، يديروا الرشته وتدومونديها وتجيبها لك. بصح حنا شريناها من ال supérette، راكم عارفين في وهران ما كاش اللي تخدم الرشته. اياه في هذه المرحلة هذه تشمخيها بالزيت، كي شغل ترشيها بالزيت وتحليها كاع. وكي تحليها تكوني موجده الكدره والكسكاس تاعك فوري. انا puisque هنا في دارنا عندهم غير كسكاس صغير parce que ماهوش عائلة كبيرة، درت قسمت على زوج خطرات، فورت وعاود وخرت وعاود فورت. هادوك تشوفوا معايا المراحل كيما قلت لكم، كيما قالتهم لي شفويا ودرتهم. سمحوا لي والله ما كنت حاسبه بلي تخرج بنينه كاع لهذا الدرجة. في هذه المرحلة كي صايرة presque بيت توجد ديك المرقه، درت الكابويه، رميت ديك الكابويه باش تاني تدي حقها ما طيب وما تخسرليش. كون درتها مع الاول تخسر. هذه التفويره الاولى درت لها مغرف تاع زبدة ولا دهان ولا مارغرين ودخلتها فيها، ومن بعد قعدت نرش بشوية ماء. هنا درت شوية ملح ورشيتها بالماء كيما نرشو الطعام، غير شوار الطعام يبغي الكف، هذه ما normal. غير رشيتها وقعدت هكا ندخل فيها هذاك الماء، ما تاكلكش الماء بزاف، وخليتها تريح على جهة. le temps لي عاودت طابت لي la partie الزاوجه، عاودت هذه فورتها والاخرى درت لها نفس الطريقة. ومن بعد مين فارت تاني حطيتها ودرت لها السمن اللي باش نحطها، خاصها يضرب الزبدة، السمن هو اللي يعطيها بنه شابه. تبغي لي دام هذا الوصفة. وتعاودي تاني تقلعي من داك ال bouillon اللي خدمتي بيه، صايرة كي مطفيه على المرقه، راهي المرقه تاعك واجدة، تكتبي غير شوية وترشيه. كي تدخل كي شغل تدخلي لها البنه تاع المرقه، parce que من بعد كي تحطيها اللي بغى يسقيها بزاف ما تاكلش زعما هكا المرقه بزاف. وها هي زينتها هنا في الطبسيم، كنت موجدت لها بيض فايض وزيناها بشوية قرفه. وفي هذه المرحلة نقول لكم علاه درت هذه الوصفة. ها متوحمه زايرتني قالت لي راني باغية الرشته، وحنا jamais درنا الرشته في دارنا، درتها لها. والحاجة اللي فرحتني عجبتها بزاف بزاف بزاف. اما نتوما تاني نتمنى تجربوها وتعجبكم كيما عجبتني انا. حتى لهنا الفيديو تاعنا كمل، للملتقى باذن الله، سلام.